بسم الله الرحمن الرحيم. إذا نواصل تصحيح الامتحان التجريبي دائما. بقات لنا الفقرة نتاع الفيزياء، لا فيزيك نيكليير، وبقات لنا لا ميكانيك. إذا نحاول في هذا الفيديو إن شاء الله، نتمنى أنه يقدنا الوقت، نحاولوا نصححهم بجوج بهم. دونك نتمنى أنكم يعني تكونوا بخير وعلى خير، وأن يعني الاقتراب نتاع موعد الامتحان ما يخليكمش توقعوا في شي بيرتورباسيون. الإنسان دائما يبقى مركز، والأفكار ديالو تبقى دائما يعني منظمة، ويمشي دائما على البروغرام اللي كان راسمه. إذا غادي نلاحظوا بأن في الامتحان نتاع لا فيزيك نيوكليير والميكانيك كاين مجموعة من يعني الأمور اللي تخلينا نراجعوا الدرس ديالنا مزيان، وكاين بعض الأفكار اللي هي جديدة كذلك كما شفنا في لابارتي نتاع الإلكتريسيتي ولا شيمي. دونك نبداو على بركة الله. إذا بالنسبة لي دوني، إذا كتلاحظوا دائما في الفيزيك نيوكليير كيكونوا بزاف ديال لي دوني. إذا هنا عطينا لا ماس تاع الإلكترون ان ار، واحد اليو شحال كتساوي، تي ان دومي نتاع الكا، لا ماس مولير نتاع بوتاسيوم كا، الماف اون فونكسيون ديال الجول، لا فالور دو سي. كاين واحد المعطى هنا اللي كاين ناقص، واحد لا دوني هو اليو اون كيلوغرام. غادي نبين لكم فين غادي نحتاجوه هذه. صافي. إذا نبداو. لو بوتاسيوم دون لو كور humain. Le corps humain est le siège d'environ de 7667 désintégrations ou une seconde, en une seconde, en raison de la présence des noyaux de carbone et de potassium. Ce dernier, c'est-à-dire le potassium, ce dernier est le responsable de plus que la moitié des rayonnements en moyen de 4000 désintégrations en une seconde. Pour une personne pèse 70 كيلوغرام. دونك مهم هاد المعلومه هذه. يعني شنو المعنى ديال 4000 ديزانتيغراسيون اون اون سيكوند؟ هنا بحال عطاونا سيدي بحال راهم كيقول لنا بلا راه لاكتيفيتي في لو كور هيومان ديال هاد البيرسون كي بيز 70 كيلوغرام، راه ديالو ايتيغال 4000 اون موين بيان سور. ايتيغال 4000 بيكول. غادي نشوف فين غادي نحتاجوها. La première question, écrire l'équation de désintégration du noyau K, 40, au noyau calcium, en précisant le type de la radioactivité. إذا كتلاحظوا بأن هذا السؤال هذا يعني بعض المرات كيكون السؤال يعني فيه جوج ديال الأجزاء، والتلميذ كيجاوب غير على واحد. إذا هنا غادي يدي نصف النقطة. إذا كتلاحظوا بأن عندنا جوج ديال الأسئلة، عندنا ليكواسيون و لو تيب ديال لا راديوأكتيفيتي. إذا نكتبوا ليكواسيون ديالنا. إذا كيقولوا لنا بأن البوتاسيوم، donc le potassium K, هو كما كتلاحظوا le potassium K عنده 19 potassium K 19 donc عندنا désintégration spontanée. شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا الكالسيوم CA 20 ها هي 20 إذن CA 20 voilà. On applique les règles de Soddy pour conserver pour équilibrer هاد l'équation هادي، هاد désintégration spontanée. إذا كتلاحظوا بأن هنا عندنا 20 هنا عندنا 19، يعني شحال خصها تكون عندنا هنايا E moins 1 0. دونك هادي هي l'équation ديالنا. وشنو هو لو تيب دو ديزانتيغراسيون؟ سي بيتا موان. باش تكونوا جاوبوا على السؤال ديالنا سون بيتا موان، لحقاش هنا عندنا الكترون. دونك سي 20 moins 1 هي 19. 40 plus 0 c'est 40. هادوما لي لوا نتاع صوتي. Deuxième question. La courbe de la figure numéro 4 représente le diagramme énergétique de la désintégration précédente. En exploitant le diagramme déterminé. Donc, le diagramme, l'énergie de liaison de noyau d'K, potassium, et de noyau de calcium, on va déterminer le noyau le plus stable. إذن إلا مشينا للدياغرام ديالنا، نحاول نرسمه هنا باش نشرح لكم مزيان هاد الدياغرام انرجيتيك اللي راه مازال ما فهموش. اذا عندنا غادي نلاحظوا بان في لا فيزيك نيوكليير ما كاينش انرجي تيغال زيرو. دائما الانرجي انيسيال عندها واحد لا فالور. داكشي علاش كتلاحظوا بان بدينا من هنا. هذا الدياغرام تاع الانرجي بدينا بالكالسيوم، ما درناش واحد لوريجين تاع زيرو. دائما الانرجي ديفيرون دو زيرو. دونك عندنا كا هي اللي بادين بها في ليكواسيون ديالنا كا. عندنا هنايا 19 غادي نمشيو حتى لهنا
دونك من هنا حتى لهنا شنو غادي يولي عندنا 19 زد يعني البروتون ويتولي عندنا 21 نوترون. ها هي 21 نوترون يعني النومبر دو نوترون هو 40 موان 19. غادي نرجعوا لهنا صافي. دونك غادي نرجعوا لهنا يعني ملي نرجعوا لهنا غادي نرجعوا للبيلون ديالنا يعني لي برودوي ديالنا اللي هما سي ا بلس اكس زد ا ما كناش عارفينها دابا سي او موان 1 0 صافي. دونك هذا هو الدير انرجيتيك. قالوا لنا بلي هاد الانرجي شحال كتساوي 5 4 1,49 ميغا الكترون فولت ميف، والزوجه سي موان 5 4 2,68 ميف. دونك diagramme énergétique c'est très important. دونك كنعرفوا بلا لينيرجي مين كنمشيو من هنا حتى لهنا دونك il faut الا بغيت تقول ديسوسي لو نوايو سيتاغ كنقسموا لو نوايو ديالنا. باش نقسموا لو نوايو ديالنا كنعطيوها واحد لينيرجي دو ليزون. دونك لينيرجي دو ليزون هي لينيرجي سوفيزونت باش ديسوسي لو نوايو اون سي نيكليون بشرط خص تكون لو نوايو او ديبار كتكون اوروبو وهاد لو نوايو داريفي خصها تكون اوروبو صافي. هادي هي. اذا كنلاحظوا بان قالوا لنا باش ننتقلوا من هنا حتى لهنا باش نقسموا البروتون على لي نوترون عندنا هاد لينيرجي. يعني هادي شنو هي؟ ما هي الا لينيرجي دو ليزون نتاع الكا صافي. لحقاش هاد لينيرجي هي اللي قسمت البروتون على النوترون نتاع الكا. شنو كيقول لنا في السؤال؟ شنو هي لينيرجي دو ليزون نتاع الكا؟ اذا غادي نقولوا دابخي لو دياغرام انرجي دو ليزون تاع بوتاسيوم شحال كتساوي؟ نكتبوا هادي 5 4 1,49 ميف. مزيان. قالوا لنا عاوداك نلقى لينيرجي دو ليزون نتاع الكالسيوم يعني هذا لينيرجي دو ليزون نتاع الكالسيوم. اذا كنلاحظوا بان الا بغينا نفورميو لي نوايو كنعطيو لو بروتون ولي نوترون المقابل نتاع لينيرجي دو ليزون يعني موان. دونك الا كان عندنا موان لينيرجي دو ليزون اون فورم لي نوايو الا كانت عندنا لينيرجي دو ليزون كتوقع لنا ديسوسياسيون تاع لو نوايو. دونك غادي نجي نكتب هنا ديريكتومون انرجي دو ليزون شكون لمن بغينا نوصلوا للكالسيوم لحقاش لي زيليكترون ما عندوش انرجي دو ليزون. داكشي ما تلاحظوا ما كاتبينهمش هنا. اذا انرجي دو ليزون تاع السي ا هي هاد لا فالور 5 4 2,86 ميف. مزيان. وما نديروش الناقص. الانرجي دو ليزون دائما كتكون بوزيتيف. هاد الناقص كيبان بلي حنا بغينا نفورميو لي نوايو بغينا نفورميو السي ا ابارتيغ من هاد لي بروتون لي نوترون اللي راهم مفرقين. داكوغ. وديتيرمي لو نوايو لو بلو ستابل. اذا حنا كنعرفوا بلا باش نقارنوا لو نوايو لو بلو ستابل خصنا نقارنوا لينيرجي دو ليزون باغ نيكليون. ولينيرجي دو ليزون باغ نيكليون هي او ال سور ا. وكنلاحظوا بان بالنسبه للكالسيوم ها هي بالنسبه للكالسيوم وبالنسبه للبوتاسيوم شنو عندهم نفس الا بزوج بهم عندهم 40 يعني يكفي اننا نقارنوا لينيرجي دو ليزون. دونك بويسك الا عندهم لو ميم يمكن نقارنوا لينيرجي دو ليزون فقط. اذا اللي عنده لينيرجي دو ليزون كبيره هو لو بلي ستابل. اذا شنو كنلاحظوا بان لينيرجي دو ليزون نتاع سي ا كي دايره كبيره على لينيرجي دو ليزون نتاع البوتاسيوم صافي. اذا شنو لو نوايو لو بلو ستابل هي الكالسيوم. دونك الكالسيوم اي لو نوايو لو بلو ستابل. اذن اون جينيرال اللي عندها لينيرجي دو ليزون باغ نيكليون بويسك هادو عندهم نفس الا 40 اذن يكفي اننا نقارنوا فقط لينيرجي دو ليزون مباشره. موراها لينيرجي ليبيري دو سات ديزانتيغراسيون. دونك لينيرجي ليبيري دو سات ديزانتيغراسيون باش كنحسبوها عندنا جوج ديال لي ميثود. انرجي ليبيري دونك لينيرجي ليبيري نورمالمون كتكون نيجاتيف كنديرو لا فالور ابسولي. دونك لينيرجي ليبيري هي دلتا او. اذا يمكن لنا نحسبوا لا فارياسيون دو لينيرجي ليبيري بلي ماس. كونوا عطينا لا ماس تاع هادي لا ماس تاع هادي لا ماس تاع هادي كنلاحظوا بان في لي دوني ما عندناش هاد لي ماس هذا ولكن الطريقه الزوجيه نحسبوها بلينيرجي دو ليزون. غير الفرق بالنسبه لينيرجي دو ليزون كنديروا انرجي دو ليزون نتاع لي رياكتيف ناقص لينيرجي دو ليزون تاع لي برودوي. ومين يكون عندنا لي ماس كنديروا لا ماس نتاع لي برودوي ناقص لا ماس نتاع لي رياكتيف. حنا عندنا لينيرجي دو ليزون دوك غادي ندير اون فالور ابسولي سي لينيرجي دو ليزون نتاع الكا هي اللي عندنا في الرياكتيف موان انرجي دو ليزون تاع السي ا.
واللي خصنا يعني باش نتاكدوا باش نعرفوا واش الكالكول عندنا صحيح ولا غلط، دائما هاد لا ديفيرونس اللي كيكون لداخل غادي يخرج لنا نيجاتيف مع لا فالور ابسولي، عاد غادي يولي لنا بلا راه بوزيتيف. اذا غادي نديروا هادي ناقص هادي، وغادي نلقاو بطبيعه الحال لابليكاسيون نيميريك راه ساهل هنايا. غادي نلقاو 1,19 انرجي ليبيري. مزيان نواصلوا. Calculer la vitesse de l'électron libéré. Donc, on a un électron libéré lors de la désintégration, sachant que l'énergie libérée au cours de la désintégration se transforme totalement en énergie cinétique. Donc, l'énergie libérée, qu'elle transforme كلها l'énergie cinétique. Et l'énergie libérée égale l'énergie cinétique. Ou l'énergie cinétique, c'est quoi? C'est 1/2 m v carré. Donc, c'est quoi la vitesse? C'est la racine carrée de 2 fois énergie libérée مقسومة على la masse. Elle est 1. مزيان. هنا il faut faire attention في l'application numérique. Donc غادي نكتب غير l'application numérique وبعد نخليكم ديروا الكالكول. دونك حنا كنعرفوا بلي لا فيتاس خصها تكون متر بار سكوند. دونك باش تكون بالمتر بار سكوند خص تكون هذه في لو سيستيم انترناسيونال تسمى الجول، وهذه خص تكون اون كيلوغرام. دونك 2 فوا خصنا هاد لينيرجي ليبيري نحولوها للجول، وعندنا التحويل transformation méga électron volt للجول سي 1,66 10 13 جول. دونك غادي نديرو 2 فوا 1,19 فوا 1,66 10 13. دونك ها هي لينيرجي اللي راها الفوق الان 1,10 ولات بالجول. داكوغ مقسومه على لا ماس دو ليليكترون. لا ماس دو ليليكترون خصها تكون حتى هي في لو سيستيم انترناسيونال تسمى بالكيلوغرام. نشوف واش كاينه بالكيلوغرام. ها هو لو بروبليم هنا. كتلاحظوا بان لا ماس تاع ليليكترون سي 5,11,9 10 U. خاصنا ضروري نحولها لكيلوغرام. اذا هذا التحويل هذا كان ناقص، يعني خصنا نضربوها في 1,66. دونك غادي نجي نكتب هاد لابليكاسيون نيميريك. دونك عندي 5,11,9 fois 10 moins 4. Ça c'est en U. غادي نضربها في الترانسفورماسيون اللي كاين الكيلوغرام سي 1,66 10 moins 27. 10 moins 27. فوالا دركي غادي من ندير الحساب لا فالور غادي نلقاها بالمتر سكوند موانز. داكوغ متر سكوند موانز صافي. دونك نخليكم ديروا هاد لابليكاسيون نيميريك باش ما نضيعوش فيه الوقت. Et on passe. 1,4. La masse de potassium 40. La masse du potassium 40 existe à un instant T dans le corps d'une personne de masse M0 égale 60 kg, 70, pardon, égale à 2,6 10-3% de sa masse. La question, calculer en joules l'énergie E libérée à partir de la masse M, l'énergie libérée à partir de la masse M en chaque seconde. Donc, qui est le problème là en chaque seconde? Mais قالوش M في l'instant T, M en chaque seconde. يعني خاصني M، حنا عارفين كيفاش غادي نديرو. خاصنا نحسبوا لو نومبر دو نوايو اللي كاين في لا ماس ديال 1 سكوند ونضربها في لينيرجي ليبيري اللي كتليبيريها لنا واحد لو نوايو. دونك لا بروميير دي شوز il faut calculer M في واحد سكوند. ها هي لانفورماسيون اللي ديجا عندها علاقه ب 1 سكوند ديجا مكتوبه. قالوا بلا 4000 ديزانتيغراسيون اون 1 سكوند. قلنا شنو كتعني هذه؟ كتعني الا. داكوغ. دونك اول حاجه شنو غادي نديرو؟ غادي نحسبوا لا ماس 1 سكوند. 1 سكوند كاع لا ماس اللي كاينه في 1 سكوند. دونك ام نحسبوا ام اللي كاينه في 1 سكوند. منين غادي نجيبوها؟ من الأ، لحقاش أ نعرفوها. دونك أون سي كو أ في 1 سكوند دينتيغراسيون 1 سكوند أ إيت إيكالا لامدا فوا إن نتاع 1 سكوند صافي. إذا أ إيت إيكال لامدا فوا إن. سي كوا إن سي لا ماس تاع 1 سكوند سور لا ماس مولير نتاع الكا بوتاسيوم فوا ان ا. هذه ريلاسيون معروفه. اذا هنا غادي نخرجوا لا ماس اللي كاينه في 1 سكوند. دونك سي ا فوا لا ماس مولير نتاع الكا سور لامدا فوا ان ا. دونك هنا il faut faire attention في l'application numérique.
صافي. دونك est égal عندنا ال A ديالنا سي 4000 راه ديجا كاينه في لي دوني ها هي A ديريكتومون كامله 4000 لحقاش هادي راه محوله للسيكوند ديجا اون سيكوند 4000 دونك 4000 لا ماس مولير نتاع الكا هي 40 مقسومه لاندا منين نجيبوها ln 2 تقسمها على تي ان دومي. نشوفوا تي ان دومي خصها تكون في لو سيستيم انترناسيونال كذلك. عندنا 1,5 fois 10 à la puissance 9 en 1,5 fois 10 à la puissance 9 دونك en خصنا نردوها لي جور نضربوها في 365 جور فيه 24 heures l'heure pardon 24 l'heure فيها 3650 دونك هذه كامله سي لاندا نضربوها في ان ا 6,02 10 à la puissance 23 صافي. دونك هاد لاماس هادي غتخرج لنا بالغرام فينالمون غتخرج لنا بالغرام صافي. علاش؟ لحقاش لاماس مول راها بالغرام بار مول. دونك اون فوا نحسبوا هاد الام دابا نوليو لا غولاسيون ديالنا غادي نجيو نكتبوا ان حتى هي نتاع اون سيكوند شنو كتساوي ديجا قلناها ان كتساوي ام اللي حسبناها ها هي سور لا ماس مولير توجور نتاع الكا تضربها في ان ا صافي. دونك غادي نلقاو هاد لا فالور هادي. دونك عاد نحسبوا لينيرجي ليبيري اللي مطلوبه بالنسبه لنا لينيرجي ليبيري دو لا ماس ام هادي لا ماس ام اون شاك سيكوند. شنو غادي نديرو غادي نشدو هاد ان اللي لقيناها هادي ان تاع 1 سيكوند ونضربوها في لينيرجي اللي ديجا حسبناها. هاد لينيرجي هادي ديال واحد لو نوايو اللي هي 1,19 ولكن اتونسيون هما باغيينها بالجول اون جول في لا كيسيون لينيرجي ليبيري اون جول. ها هي لينيرجي ليبيري اون جول. شنو غادي نديرو دايما عندنا التحويل ميغا الكترون فولت للجول 1,66 10 صافي 1,66 10 دونك 1,19 نضربوها في 1,66 10 غادي نلقاو اون جول صافي. دونك جو vous laisse le temps de faire le calcul باش ما نضيعوش فيه الوقت. داكوغ نمشيو لا داتاسيون. La deuxième question, ou bien la deuxième partie nucléaire toujours, la datation par le potassium 40. La roche volcanique contient 5% de potassium naturel. Parmi les isotopes qui existent dans la roche de potassium, dans le potassium 40, l'isotope 40. Pour dater une roche volcanique, on se base sur le pourcentage de potassium 40 et l'argon. Le potassium qui atteint l'argon. On considère que la roche ne contient pas d'argon au début. لما كانش فيها l'argon au début, شنو غادي يكون فيها البوتاسيوم. De sa formation. Un géologiste a analysé une roche volcanique de masse M égale à 100 à un instant T. Il a trouvé les proportions suivantes. لقى بأن R اللي هي le nombre de noyaux نتاع l'argon 40 على le nombre de noyaux نتاع البوتاسيوم égale à 0,4. لقى P pourcentage N نتاع K 40 sur N نتاع K total égale à 1,2 4. هاد البورسونتاج ديما كيكون صغير. واش هي لا كيستيون؟ نشوفوا لا بروميير كيستيون. La première question est à montrer que l'activité de la roche à un instant T peut s'exprimer par la relation suivante. Donc, c'est la relation suivante. Maintenant, on chauffe. Donc, on va dire هنايا. Donc, يقولوا باللي A de T نديرها في هاد لابارتي هادي قال لك ديمونطري بلا A de T شنو كتساوي؟ كتساوي لامدا فوا 0,05 fois 0,05 fois P, donc le pourcentage de fois la masse de l'échantillon, fois Na, la masse de l'échantillon, fois le nombre d'Avogadro, Na, sur la masse molaire de le carbone, la masse molaire de le potasse 40. Très bien. Bien. من غادي نبداو هذه؟ من غادي نبداوها من لا غولاسيون اللي كاينه ما بين A وما بين لامدا وما بين N. غادي نقولوا on sait que A égale شنو كتساوي؟ كتساوي لامدا مزيان فوا N ونحداو راسنا هنايا N نتاع البوتاس 40
ان نتاع البوتاس 40 ان 40 نومبر دو نوايو نتاعو. ولكن واش هاد البورسونتاج تاع البوتاسيوم كامل كاين في هاد ليشونتيون تاع الغوش؟ لا. نقراو الدوني. هاد لاغوش فولكانيك شحال فيها؟ يلاه 5% ديال البوتاسيوم ناتوريل، وفي البوتاسيوم ناتوريل شنو كنلقاو ليزوتوب 40. يعني هادي خاصني نضربها في 5%. صافي. دونك لامدا فوا 5%. مزيان، لحقاش ماشي 100% فيها بوتاس، يلاه 5%. مزيان. إيتاكال لامدا فوا 5%. دائما كنشوف لا غولاسيون ديالي. لا غولاسيون ديالي خصني ندخل فيها بي. هاد البورسونتاج غادي يجينا مناش؟ غادي يجينا من ان ديال كا، لحقاش قالوا بلا بي كتساوي ان نتاع كا 40 على ان نتاع كا. صافي. اذا ان نتاع كا 40 شنو هي؟ هي بي فوا ان نتاع بوتاس. فوالا هادي عوضناها. اذا لامدا 5% وهادي سي بي فوا ان نتاع البوتاس، ان نتاع كا. داكوغ. دونك لامدا فوا 5% هي 0,05 فوا بي، و ان دايما لا غولاسيون ديالنا سي ام تاع ليشونتيون مقسومه على لا ماس مولير نتاع الكا، مقسومه على لا ماس مولير نتاع الكا. بيان سور سي 40. دونك ان كتساوي ام سي فوا ان ا. صافي. دونك هادي هي ا دو تي ديالنا. هاهي لا غولاسيون ديالنا سي لامدا 0,05 هي هادي، بي ام ديال ليشونتيون ان ا سي لا ماس مولير. تري بيان. صافي. اون ا ديمونطري هاد لا غولاسيون هادي. دونك كالكولي هادي. دونك ما عندناش حتى شي مشكل الا في لامدا خصها تكون نردوها بالسيكود موان 1. صافي. لامدا نردها